السلام عليكم. اليوم يا جماعة معي خبر انتظر السوريين لأكثر من 14 سنة. رسميا جوجل أدسنس والربح من اليوتيوب صار متاح داخل سوريا. نعم، مثل ما سمعت أنت هلأ، ما في داعي بعد اليوم للوسطاء وللحسابات الوهمية من دول الجوار. مثل أنت بأي دولة خارج سوريا بتربط قناتك فيها. صار ابتداء من اليوم 2026، نحن هلأ 16/1/2026، صار جوجل أدسنس متاح. فيك هلأ من خلال تفوت تنشئ حساب جوجل أدسنس، تربطه بسوريا وتفعل عندك الحساب، ومبروك. شو التغيير اللي صار؟ التغيير اللي صار إنه الربح من الموقع واليوتيوب جوجل أدسنس صار شغال عنا بسوريا. صار فيك اعتبارا من هاي اللحظة تعمل إعلانات تروج لأعمالك داخل سوريا. المرحلة 3 إنه صار فيك تشاهد إعلانات على يوتيوب على سوريا. يعني إذا دخلت تشاهد مقطع يوتيوب لا تتفاجأ إذا طلع لك إعلان. هذا يعني إنه عنوان الإقامة ورقم الهاتف السوري أصبحا مقبولين لتفعيل الحسابات داخل سوريا. شباب، هاي هي فرصة لكل صانع محتوى أو مبرمج موجود بسوريا. ابدأ هلأ، هي اللحظة ابدأ، لا تستنى لحتى يصير زحمة على هذا المجال. المحتوى السوري مطلوب وما في منه، يعني صانعين المحتوى محدودين جدا في سوريا. هلأ الطريق صار قانوني ورسمي. لو واجهتوا أي مشكلة بالتسجيل على جوجل أدسنس اكتبوا لي بالتعليقات، وإذا عندكم أي استفسار اكتبوا لي بالتعليقات وأنا راح أعمل فيديو تفصيلي عن حلها.